بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ بنتيزا. واخا غبرت عليكم واحد الغبرة في حقيقة لظروف، ولكن رجعت لكم واحد الرجعة اللي هي مغايرة لداكشي اللي موالفة كندير. بعيدة عن الطبخ، بعيدة عن الحلويات، ومع ذلك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي يعجبكم. انا شديت الطريق، كنت غادا مسافرة وقلت ما فيها باس ان نشارك معكم هذه المسافرة هذه اللي هي هذه الطريق هذه. ان شاء الله غادا فيها ندير فيها واحد الاجر وصلة الرحم وفيها خير، وبغيت ان شاء الله هاد صلة الرحم وهاد الاجر نتقاسمه معكم ويوصل لي الوالدية ان شاء الله ووالدي المسلمين اجمعين. في حقيقه سمحوا لي الا دخلتكم هاد الدخله. انا غدا ان شاء الله البلاد ديالنا اولا العروبيه ولا الباديه، ما عرفتش كيفاش غادي تسميوها نتوما. هاد الطريق اللي كنت وريتكم دابا هي الطريق ديال تيشكا، الطريق ديال ورزازات. ان شاء الله ما غاديش نوصل حتى لورزازات، ولكن غير قبل، يعني الطريق ديال تيشكا راه كنظن انه كلهم الناس كيسمعوا بها وكيعرفوها. هنا وريتها لكم دابا في الدخله. ما كرهتش تشوفوا معايا دوك المناظر ودوك الطبع ديال دوك الناس الامازيغيين، وعرفتي والترحب ديالهم وداكشي. انا غبرت عليهم واحد الغبره في حقيقه، شي 3 سنين هذه ما مشيتش، ودابا بدا كيطلبوا فيا لدرجه انه بلا ما نشعر جاتني واحد المشيه هكاك دغيا بالزربه. داكشي علاش بغيتكم تمشيو معايا، ولو انكم ما مشيتوش معايا غير في الفيديو تمشيو معايا، مرحبا بكم. ونوريكم الطبع ديال الناس والترحب ديالهم والمناظر الخلابه اللي كاينه تماك، الخضوريه كما كتشوفوا معايا دابا، الديور اللي كاينين في داك الجبال وداك الشيء، حتى ديك السحاب اللي كاين في السماء. هاي دابا هنا راه انا خرجت مع 7 الصباح من مراكش وشديت الطريق، لقاتني انني وصلت لداك السوق اكوين اللي في طريق ورزازات. وصلت تقريبا مع 9 الصباح، راه كاينه تماك داكشي اش كتشوفوا هاد السحاب انه باقي الصباح، ولكن من بعد راه كيولي واحد الجو غزال من بعد. غادي نتقاسم معكم ان شاء الله هاد الشيء، ونتقاسم معكم حتى شي وصفات اللي بغيت ندخل لكم، وصفات اللي هي امازيغيه. كيفاش كيطيبوا شي حوايج، الخبز كيفاش كيطيب مثلا. شي كلمات امازيغيه، مره غنلوح لكم شي كلمات ونشرحها لكم حتى هي. وكنرحب بكم ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، وغادي تشوفوا داكشي من بعد ان شاء الله. نكمل معكم فيديو دابا. هانتوما ملي وصلنا عند الناس العائله ديال الجود والكرم، شوفوا المناطق كيفاش دايره، شوفوا الخضوره كيفاش دايره، شوفوا الديور كيفاش دايرين، تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. راه واخا تقولوا العروبيه ولا الباديه اولا حنا كما كنقولوا حنا البلاد بالشلحه كنقولوا تمازيرت. شوفوا الخير، شوفوا الخير تبارك الله. دخلنا عندهم حطوا لينا كتقولوا نتوما الحسوه اولا حريره ديال الصباح الفطور، حنا كنقولوا لها اسكيف. فطرنا بها هي الاولى. دابا ها الفطور الاخر اتاي بسميتو ديالو كامل كما هو كما كتشوفوا في الفيديو. الله يكبر بك اختي، الله يكبر بك ما شاء الله. الله يكبر بك اختي، شكرا، الله يرحم الوالدين. ما شاء الله ما شاء الله، ما تقولوش تبارك الله. هذا الشيء الخير كله كاين في العروبيه ولا في البلاد، حنا كنقولوا البلاد ماشي العروبيه. تنعاود نخرج معكم ان شاء الله ديك البلاصه، راه هي دابا ان شاء الله نخرج ونوريها لكم. باش حيتكم في هذه الكبه ديال اتاي. عرفتي اتاي كي داير بالماء اللي هو طبيعي، يعني ماشي ديال الروبيني. الماء عندنا حنا ديال العيون، كيخرج من الجبال. هذا الماء ديال العين اللي تبارك الله ما شاء الله كيكونوا بدوك عرفتي ملي كديري داك الماء في الكاس غير باش تشربيه كتشوفيه بحال الشكل ديال الماس. الماء هكاك بدوك البواقات كيكونوا في الجناب ديال الكاس. تبارك الله. العسل الحره ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله عليهم. كبي اختي كاس ديال اتاي كبي ان شاء الله، حتى هما يجيو مرحبا بهم. هاد اتاي اللي بلويزه، وواحد العشبه اللي كنقولوا لها حنايا تيميجه بالشلحه، والناس يمكن كيقولوا لها مرسيطه، حنا كنقولوا لها تيميجه. ما كرهتش في حقيقه انكم تذوقوا معايا هادشي، وان شاء الله مرحبا بكم. نكمل معكم فيديو كما كيبان لكم. شوفوا هانتوما خيرات سيدي ربي ما شاء الله. شوفوا التفاح هنايا الله طالع باقي صغيور، ها التفاح هذا خضيضر
وهذا التفاح الاحمر ما شاء الله ما شاء الله على خيرات سيدي ربي. سبحانك يا مولانا. هانتوما ما شاء الله تبارك الله. التفاح كيطيح غير في الارض، ولكن هذا اللي كيطيح في الارض واخا كيكون انه سميتو ما كيضيعوش، راه كيعطيوه للبهايم كياكلوه. شفتوا انا غادي نمشي معكم جهه اخرى اللي غادي تشوفوا بلايص اخرين فيهم الماء، فيهم كاين القرقاع. هنا بالنسبه للتفاح راه واخا هكاك زعما راه دابا نورمالمون كتشوفوا داك التفاح هكاك صغير باقي ما كيتحيدش. دابا هو حتى كيدخل شهر 10 عاد باش كيحيدوه، عاد باش كيجنيو ويحيدوا. راك شفتوا راه باقي تبارك الله باقي صغير وباقي شاد. اش غنقول لكم، واحد التفاح واحد الذوب فيه ما شاء الله سبحان الله سبحان الله بداكشي الخيرات اللي كيعطيهم سيدي ربي. حتى بالنسبه للقرقاع، القرقاع نورمالمون هذا هو الوقت ديال شهر 9 فاش كيجنيو كيحيدوه. وغادي نمشي معكم واحد البلاصه نوريكم كيفاش كيحيدوا. هذا هو الشجر ديال القرقاع. هانتوما غتشوفوا قدامكم القرقاع ها هو طايح في الارض. القرقاع راه باقي خضر. ها انتم شتي كي كتكون نورمالمون القرقاع هذه هي القشره اللي كتكون فيها في الاول. كياخذوا واحد العصا هاي من بعد ملي كتيبس كتولي بحال هكا حتى كتيبس، ولكن الا ما يبستيش راه كيخسر القرقاع. خص انا غادي نقول لكم المراحل اللي كيدوز منها القرقاع وغادي نشرح لكم. ها هو طايح في الارض. علاش هنا كيبان لكم هنا طايح في الارض؟ لانه راه كاينين ناس اخرين. هيا غيبان لكم هذه الشجره ديال القرقاع. شو تبارك الله قداش راه كيكونوا. هذه الوقيته فاش كيتحيد شهر 9 كيديروا واحد العصا طويله وكيكونوا تبارك الله كيكون الراجل كتكون المراه كتكون الوليداتهم باقيين صغار البنات كيديروا واحد العصا طويله وكيبقى يضربوا في داك القرقاع في الشجر الفوق اللي تبارك الله قدر يطلع الفوق. راه كيقدر يطلع دوك الوليدات الصغار كيطلع الفوق ويبدا يضرب. هيا كيبان لكم واحد الوليد كيضرب بداك العصا وكيطيح في الارض وتا كيسالي. وكل نهار تقريبا كل نهار كيهبطوا واحد 3 ايام ولا 4 ايام ولا حتى سيمانه كاع وهما كل نهار كيمشيو يديروا شويه يجمعوه حتى كيطيح في الارض وكيجمعوه ويديوه في الخنيشات للدار. خصو ضروري يبس. وحتى ديك القشره اللي كنقول لكم عليها راه هذيك عرفتي الا بديتي كتحيدها بيديك راه كتولي بحال الشكل ديال السواك لان كتدبغ في اليدين. وكيحيدوه وكيبسوه ومن بعد عاد ديك الساعه لا بغاو يهرسوه. تبارك الله على المياه هنا دايره. عرفتي الماء داير عندنا تماك ما شاء الله. دابا حنا هنا غادي نمشيو لجهه اخرى باش نشوفوا هاد الشجره ديال الكركاع. الناس كيحيدوا الكركاع. السلام عليكم لاباس؟ تبارك الله. هنا واحد العلمه واحده اخرى ديال الكركاع تبارك الله. شتي كدين هاد الكركاع حنا كنقولوا ليه بالشلحه تقايين سميتو تقايين. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. شوف تبارك الله. دابا كيبقاو يجمعوه حتى كيساليو داك الجميع ديالو كامل لان خصهم يجمعوه في شهر 9 قبل ما يطيح عليهم الشتا. من بعد مشينا للواد اللي كيقولوا ليه اسيف مع الساكي هادي عرفتي الماء غادي فيها تبارك الله. وعندهم واحد الطريقه هما ديال السقي ديال الجنان ديالهم. هنا اللي كيكونوا هنا في تحت كنقولوا اكران يعني جهه الربيع داكشي ضروري باش يسقيو داك الربيع اولا الفصه ولا داك التفاح هذا. ها هي كما كتبان لكم كيهبط هابط. اللي كتجيه النوبه ديالو ديال السقي راه كيطلق كيحيد واحد الحجيرات باش كيخلي الماء يدوز من ديك الساقيه كيهبط ليها نيشان فين عنده الحق ديالو اولا الجنان. ها كما كيبان لكم هنا كيهبط من فوق كتسالي النوبه ديالو كيعاود يصدى كيخلي الناس اخرين اللي غيمشيو النوبه ديالهم وهكذا دواليك. ايوا ما كرهتش في الحقيقه تكونوا معايا والله ما كرهت. عرفتي تبارك الله الطبيعه والماء بارد. شوفوا تبارك الله هاد الوليدات هادو
كيلعبوا في داك الماء واخا بارد في الحقيقه بزاف بزاف بزاف. واخا الصيف ولكن اش غادي دير. تبارك الله راه ماشي غير التفاح والكركاع اللي كاين هنا، راه حتى من بعد كاينين في اللي كيكونوا حدا ديورهم كيديروا الرمان، كيديروا اللويزه، كيديروا اي حاجه قريعه، اي حاجه طاح لهم في بالهم راه كيديروها. تبارك الله. انا هنا خليتكم كتمنظروا وسكت واحد الساعه لان عرفتي الطبيعه تبارك الله ما شاء الله. راه اش غادي نقول لكم، راه كاينه الذره، كاينه كلشي اللي بغيتو هنا. بغيت نوريكم هذا البيت هذا اللي هو راه طاحونه نورمالمون شحال هادي كانت عندهم طاحونه في القديم، دابا راه سدوها. كي كيقول لها الرحى، كيطحنوا فيها الزرع، كيطحنوا فيها الشعير باش كيديروا الزميطه وداك الشيء هنا. وباش كدور هاد الرحى كدور غير بهاد لا بريسيون ديال هاد الماء، الجهد ديال الماء. انا غادي نقول لكم دابا الطريقه قبل ما نمشي لداك الصوت ديال الماء حيت مجهد. هاد التقيبه هادي هي فين كان كيدخل الماء وكيدوز لهاد البيت، هي باش كدوز ديك الرحى كتبقى تدور وكيتطحن ليهم داكشي اللي بغا يطحنوا الزرع الشعير. انا هنا راه مشيت لجهه اخرى تابعه غير الماء باش نشوفو منين خارج. راه غاديين بحال طالعين الجبل وتشوفوا واحد الدار هي الفوق في الجبل. اش غنقول لكم، الدار هي تيقمي كاينه في الجبل، هي الدار بالشلحه كاينه في الجبل الفوق. وشوفوا الماء ملي كيخرج راه كيجي مال ليها، هو جاي من هنا تبارك الله وهابط غير مع الجبال. وش نقول لكم، ما شاء الله وصافي تبارك الله. انا غادي نبقى غادا معكم حتى غنلقى واحد العشبه اللي كنقلب عليها، وخا قلت لكم سميتها في الاول اللي هي هذه كما كتشوفوا دابا قدامكم، اللي هي تيميجه اللي قلت لكم كنعمروا بها اتاي. ما مشيت تقلبت عليها وجبتها وانا كنقطعها قدامكم باش تشوفوها حيه ترزق كما كنقولوا. هاد العشبه هادي كنقولوا لها حنا تيميجه اولا المرسيطه كيقولوا لها بالعربيه. هادي كنحيدوها كنعمروا بها اتاي وكندير بها انايا حتى الحرشه. شي نهار ان شاء الله غادي نحط معكم شي فيديو بالحرشه بهاد التيميجه، كتجيو غزاله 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 بالصحه والراحه. وحنا دخلنا للدار باش نعمروا اتاي، لقينا الصوانيه موجدينها تبارك الله. هانتوما كنديروا حبيبات اتاي وكنديروا الماء طايب. ما كنشلوش حنا اتاي في الاول، راك شفتوا السيده او الاخت ديالي اللي دارت اتاي وكبات الكبه الاولى في الكاس ودابا زدت ليها الماء طايب، يعني غادي تشلو دابا مزيان. هاد الثاني هو اللي نورمالمون كيتكب، هانتوما كتشلو مزيان وغادي تكبوا دابا حتى غتكبوا وتعاود دير الماء طايب وغادي دير البراد يتشحر حتى كيتغلى مزيان. هذه هي التعميره الامازيغيه. وغدير السكر كما كيبان لكم في الصوره تبارك الله، راه كلشي باين. من بعد ملي كديروا السكر كتعاود ترد. بارك اختي من السكر راه كثرتي. داك الكاس الاول اللي قلت لكم ما تشلش كنعاودوا نردوه للبراد وكنعاودوا نديروا هذيك العشبه ديال تيميجه ها هي وصافي، وكنخليو حتى كيطلق داك المسائل كامله كتطلق من بعضياتهم وكنعاودوا نكبوه بالصحه والراحه. ما شهيتكم تبارك الله. شوفوا شنو وجدين لنا الناس مساكن، مرحبا بينا، لا زعما الناس الخير والكرم والجود. اش غادي نقول لكم، وحق الله العظيم لا اله الا الله. الله يكثر خيرهم والله يجازيهم بخير والله يجعلها لهم في ميزان حسناتهم يا ربي امين تبارك الله. املوا الزيت العسل وهذا هو اللي مهم. الخبز اغروم اغروم هذا عنده قصه زوينه تبارك الله. والطريقه ديال الطهي ديالو غادي نمشي معكم ان شاء الله، غنوريكم كيفاش كيطيب. عنده جوج طرق، كاين اللي كيطيبوا في الفران ديال البوطه ديال الدار وكاين اللي كيطيبوا في الفران ديال الزنقه، وعنده الطريقه ديال الطهي ديالو. ها نتوما راه ما غاديش ننساكم هاد الطويجين اللي كنقولوا ليه اورف بالشلحه. اورف كتعجن العجينه عاديه وكديروا هاد اورف هاد ديال الطين كديروا حتى كيسخن مزيان وكتلوح عليه الخبزه. راه كتبان لكم كلشي واضح في الصوره وكتخشي في الفران.
باش كيشد هذيك لا فورم اولا ديك الشكل ديال داك ديال الطين، الفراح ديال الطين. بالعربيه كنقولوا ليه الفراح ديال الطين، بالشلحه كيقولوا ليه عرف ديال العافيه، يعني كيديروا عرف النتكات. ها هي الخبيزه فاش واجده تبارك الله ما شهيتكم فيها، يعني راه عجينه عاديه، راه الكل تبارك الله كلشي كيعرف يعجن. هي الطريقه ديال شكل الخبز، ما كيديروش خبز عادي، خبزه كنقولوا خبزه مواطيه مسطحه، ضروري تكون بومبيه. وهذا هو الفران اللي قلت لكم، كاين الفران ديال العواد ديال برا. ها هو شتي، يعني كيكون مبني على الطريقه هذا التقليديه اللي كانت قديم، وباقي لحد الان باقي كيستعملوها الناس تماك. كيتجمعوا. وهذا هو فاش كيطيبوا الشكل ديالو. اش غادي نقول لكم، ما شاء الله تبارك الله. هذاك الباب العالي درتو باش تسد بيها. تبارك الله كتعجبني بزاف بزاف. لا يومين يمكن 3 ايام ياك ماشي؟ لا يومين. ماشي كل نهار. كل نهار عاوتاني بزاف. لا كيعجبني تبارك الله بزاف. 10 ولا 4. شحال كيهز هذا؟ شحال كيهز؟ مش كاين 12. لا شحال الخبزه درتي دابا؟ 10 غير نوبه. جربوا باش تشوفوا اش كدير. تبان من بعد ما طرحت الخبز كامل كيجيبوا واحد الصوينيه اولا غلاقه وكيديروا عليها الحجر هذا، وكيغطيو لها الجناب ديالها باش انه بحال كيغمقوه باش يطيب مزيان. وهنا من بعد هو فاش طاب دابا تشوفوا كيفاش غادي الشكل ديالو. نعم قدام او كوكو ماشي مشكل. مشيتكم في هذا الخبز مع باقي سخون وعرفتي مع شويه ديال التمن تودي اللي هي الزبده والعسل، عرفتي كيجيو خزاب ما شاء الله، الله يعطيهم الصحه تبارك الله عليهم. بعد ما وريتكم الطريقه ديال الخبز، راه واخا هكاك راه ما كنجلسوش كتلقاونا من هنا لهنا دايره بحال ديك بات كيفاش كيسميوها، غير غادا تابع الماء في الماء كيبان لي الماء غادا تابعه. ايوا ما شاء الله ما شهيتكم فيها، راه تبارك الله المياه شنقول لكم، سبحان الخالق سبحانه عز وجل. راه هنايا غاديين كنقلبوا الناس كيتسناونا، راه تبارك الله حنا كنكونوا جالسين عند شي حد معروضين حتى كيجي كيقول لك الاخر اجي مرحبا بك عندنا الغداء، اجي مرحبا بك عندنا الغداء. راه كيتسناوني باش غادي نوريكم واحد الطريقه ديال الطهي ديال الكسكسو بالوراق ديال اللفت اللي كنقولوا لهم حنا كسكسو بافراس. راه الا كانوا الناس الشلوح راه غادي يعرفوها كسكسو بافراس. غادي نمشيو للدار ان شاء الله وغنوريكم الطريقه ديال الكسكسو بالورق ديال اللفت. ايوا هما هادو الوريقات ديال اللفت، بعد ما لقيتهم انايا تبارك الله عليهم راه غسلوهم ونقاوهم كما كيبانوا لكم. ها هما الوريقات ما شاء الله دايرين بحال الشكل ديال لي زيبيناك. انا راه غسلاتهم ودارتهم يتسقطروا، ومن بعد غادي نوريكم الطريقه ديال الكسكسو والفتيل ديالو ان شاء الله. هنايا هذا هو كسكسو خداتو اختي، راه هي مشاركه معايا مسكينه في الكاميرا، الله يجازيها بخير حتى هي ويعطيها صحيحتها. هنا نتوما شتي الطريقه ديال الكسكسو، انا كنستعمل السبيده هما كيديروا الكسكسو. غسلاتو كما كيبان لكم، راه غسلاتو مزيان، ما تخافوش من ديك الغسله ديالو، كتغسلو وكتسقطر داك الماء ديالو مزيان حتى كتسقطرو وكتخليه ينشف. راه كلشي واضح تبارك الله في الفيديو. ومن بعد غادي تزيد ليه واحد شويه ديال الزيت، نتوما اللي بغيتو زيت المائده اولا زيت البلديه، لكم الاختيار. صافي وكتحرك داكشي مزيان حتى تخليه يشرب داك الماء اللي خدا بزاف. نمشي نشوفوا البلبوله اللي غادي نخلطوا مع داك الكسكسو. هنايا عندي البلبوله اولا الشعير اولا كما كنقولوا لها بالشلحه طومزين، سميتها طومزين. غادي تفزكها نفس الطريقه بحال اللي درت الكسكسو،
يعني راه ما تخافوش منها، غادي تصفيها وتخلطها، وغتزيد لها دابا واحد شويه ديال الزيت، زيت المائده اولا زيت البلديه اللي بغيتو، تخلطها حتى هي مزيان معاها وتخليها حتى تنشف وتخلطها مع الكسكسو. دابا هنا راه خلطاتهم ما بين البلبوله والكسكسو، كيخلطوهم هنايا صافي، راه حلاتهم مزيان وغديرهم في الكسكاس وغديرهم في البريمه يطيبوا مع الخضيره ديال الكسكسو المعتاده. هنا دابا غادي نمشيو لداك افراس اولا الوراق ديال اللفت بعد ما تسقطروا. هي كتبان لكم الاخت راه هي يعني كتقردها غير بيديها، كتلوي بيديها وتقردها، راه كلشي واضح في الفيديو. هنا عندنا واحد الكوكوط، يعني بغينا نسرعوا، راه واخا هكاك البلاد راه دايرين حتى هما كوكوط، راه دارت هنايا الماء طايب حتى طاب في الكوكوط، وقطعت هذوك افراس اولا ورق اللفت ودارتهم في كوكوط، وزدت معاهم واحد شويه ديال الزيت صافي. هنايا راه كسكسو راه عاودناه، يعني التفويره الثانيه والثالثه راه الكل تبارك الله كيعرف يعاودوا، زادت هي التفويره الثالثه الاخرى مع الكسكسو مع الخضره ديال الكسكسو. وغادي نمشيو ان شاء الله باش نوريكم الطريقه ديال الافراس. هنا من بعد ما طاب راه طحناه يعني بالضرب اليدوي الباتور اولا غير هذيك الماكينه ديال المطيشه، كطحنو وكتزيد ليه واحد المعلقه ديال السمن، راه تبارك الله سمعتوها قالت لك واحد المعلقه السمن. من بعد ما طاب صافي، وها هي الطريقه ديال التحضير ان شاء الله. كسكسو غنديروا كسريه ديال الافراس وكسكسو ديال الخضره باذن الله. غنخليكم مع الفيديو وغادي تشوفوا كلشي غادي يكون واضح ان شاء الله. ها هي الكسريه الكبيره راه درناها بالخضره، هي كتستف الاخت الخضره، يعني واخا غادي نقطع معكم فيديو يعني باش ما يجيكمش طويل بزاف. هاي تكمل هذيك بالخضره، وغنوريكم الطريقه الاخرى ديال الافراس. من بعد ما سقات كسكسو بالخضره كما بانت لكم الكسريه الاولى، مشات الافراس اولا ورقه اللفت كما كيبان لكم حتى شربوا واحد شويه في كوكوط، وسقات بهم من الفوق كما كيبان لكم، يعني كتكبو كله كتغطي به داك الكسكسو. وهنا غادي نزيدو سمينه هكا السمن بركه السمنه كاينه في راسي. انا هنا كنقولها بركه من السمن، وهي كتقول لي السمن هي فرس، زعما الا ما كانش السمن هذاك البلدي يعني الزبده البلديه راه ما كاين والو. وبصحه والراحه. بعد ما سالينا وكلينا داك السكسو وما شهيتكم فيه تبارك الله عليه الله يعطيهم الصحه، زدنا اللباس اللي هو هذا هو غادي نقول لكم من الاول حتى الاخر. هذا بساج ديال النقره، كنقول لك النقرت. اختي ما شاء الله عليها تبارك الله راه كتعرف تلبس داكشي، الله يحفظها ويحفظها. وهاد البنوته ديالي الغزاله ديالي الفنه اللي من العائله بنت خالي، الله يحفظها ويحجبها لوالديها حتى هي. هاد البلغه كنقولوا لها الريحيت، الصايا كنقولوا لها الفلطيطه، القفطان كنقولوا ليه القفطان، والسبنيه هذه الحمراء هذه كنقول لها السبنيه اصلا، هذه الحمراء هذه السبنيه. وهذه البنوته الغزاله حتى هي الاخرى حتى هي الله يحفظها ويحجبها لميمتها. غدير ليها هي ما غدير لهاش حتى جبن اخرى، غدير ليها الخيط ديال الحرير، ها هو غادي يبان لكم، غادي تصاوبوا ليها كنقولوا ليه الخيط ديال الحرير. الله يحفظهم ويحجبهم، هو هذا كما كيبان لكم. ايوا الله يعطيهم الصحه ويحفظهم ويحجبهم لوالديهم يا ربي. سيدنا محمد حسنت حسنت تبارك الله. انا غادي نخليكم مع البنيوتات ومع احواش، وغادي نمشيو نجمعوا حوايجنا ان شاء الله باش نشدوا الطريق، واخا ما سخيناش ولكن خاصنا نمشيو صافي. ان شاء الله خرجنا وشدينا الطريق، ما تفرقنا معاهم غير بالبكا، في الحقيقه ما سخيناش بداك الترحاب ديالهم وداك الكرم والجود. دابا هنا خرجنا من الدوار ديال الوالده اللي هو فازلي في تيديلي، غادي نمشيو للدوار ديال الوالد اللي في تمسطينت باش نشوف العائله ديالي وعمامي
وان شاء الله غادي نشدوا الطريق باش نرجعوا لمراكش. وفي الحقيقه ما كرهتش ان اي واحد يزور البلاد ديالو المغرب، لانه زعما كاين ما يتشاف عندنا في بلادنا. كاين المناظر، كاين الخضوره، كاين السخاء، كاين الترحاب، كاين الخير، كاين كلشي موجود في بلادنا ما شاء الله عليهم. وما تنساوش بحال اللي كنقول لكم ديما، جيم وبارطاجيو مع العائله وباش تعم الفائده. وشكرا بزاف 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 على هاد الملاحظه ديال هاد الفيديو.